عمر وين خارج التغطية، خارج التغطية. وين عيدياتك؟ مو موجود في الخدمة. ها وين عيدياتك؟ تو صادم تو صادم. تو شاري ارض. الارض اللي تقول عنها. لا والله. تو دافع عربون. اخذ الاثنين العيد. مضيع. اي يا شيخ كان قلتولي. يلا عوضكم عبد العزيز. عبد العزيز عيديته بعد التغييرات. صح تضرب فلوس ذا فلوس تأمين. فلوس تأمين. بعد التقديرات يبشر بالخير ويطلع غني. عيدياتك؟ وزعت شوكولاتة. لا والله. اي والله، لان تو الراتب نازل. ايه. فتفاجأت ان نصف الراتب اختفى. لا والله، ايش عليك؟ والله تسديد، ولان الراتب تاخر في رمضان فهمت؟ فقعدت اتلاحق عمري شوي، يوم نزل الراتب ايه سداد، سدد امي، سدد ابوي، سدد ها اللي ما اخذ منهم اللي ها. يلا يلا ما عليه، معوض خير معوض خير. اهم شيء جبت لنا شوكولاتة. ايه. ايه يا رجال، كثر الله خير.